سلام طيحنا هابلنا زي خبركم تقاتلتنا نزي ساعات زبلنا يوم حابريتات حجنا لكم مسئنا لنا فلماقين قند رساتهم ودل على جنرال تقراي عام مقالة فتنا قتلت كام زفتصم تحابيرهم كابز تفلالي كفالات إثيوبيا بحايل زحف الزلو من إساين سراويتنا تهاجرنا عفارن كالوت مواسن إيتي إرترا دحر موسادوم كابز تمدرو بوتعملي غيطف مهلاو تحابيرهم كاب كتما مقالة حادث سنبر زينا خامس تسمع زقل زينا وصيوم قبل العزز سي سراويت تقراي كس خامس قربا زقل حابريتا كاب تقراي تسمعهم زيو من كالوتنا لونا حج دما نابز زروم ودل على جنرال تقراي عام مقالة فتنا قتلت كامس تفتصملو تحابيرهم بسنك حما بوليتيكا تقراي كا بوليتيكኛ ጀሚሩ ክሳባ አመራር ሰራዊት ትግራይ አፈላላይ ከመስ ተፈጠረ ዝዝከሪም እዛ አፈላላይ ደሞ ናይ ሐሳብ ጥራህ አፈላላይ ዘይኮነስ ኣብ ልዕሊ ምጽላም ሹም ምጥፋን ካኡ ብዘለለ ደማም ናብ ሓደገኛ ሃት ፈኸራ ዝተሰጋገረ ክስተት ኣብ ትግራይ ክስማዕ ልሙድ ኮይኑም تمالي لعلى 1 مليون زود اخوينا زت انا قدت تقراي لومي اب كند خحسا مراحتا اب عنيني كان زلو كحبر صانحيوم بمسار زيد ما لومون ባህል ፖለቲካ ትግራይ ዘገናዘበ አካይዳ በመራሕት ትግራይ ክግበር ምጽንሑ ዝተገልጸ ኮይኑም እዚ ደሞ ብዙሓት ተጋሩ አቀጥዑ ከም ዘሎ ይፍለጥ መራሕት ትግራይ ኣብ ክንደ ህዝቢ መሪሖም ካብቲ ዝተፈጸመ አዕናዊ ኩናት ከሕይዎ ነንባዕሎም ምርጋእሲ ኢኖም ህዝቢ እውን ኣብ ሓደጋ ኣትዮሞ ምጽንሑ حامي ذكر عبد الغاي لومي سلامه مفرحان شماشم هاب اندموالو مود تግባር እንዳኾነ ይመጽምህ ላው ይገለጻሎም በመሰረት ዚድ ማሎም ወን ካብ ትግራይ ሓደ ዘሰንብር ዜና ተሰሚዕ ምህላው እንዳተገለጸ ይርከብ እዚ ዘሰንብር ዜና ድማ ተማሊ ፈተነ ቅትለት ከም ዝተገበረሉ ዝተነገረሉ አክቲቪስት ብርሃነ ገብረ ክርስቶስ ፈተነ ቅትለት ዝገበረሉ ጀነራል ቲዲኤፍ ምዃኑ እንዳተሓበረ ይርከብ ብዕርቅ ትግራይ ምስ ኤርትራ ዘይተሓጎሰን ምስ ሕወሓት አፈላላይ ከም ዘለዎን ዝተነገረሉ ሓደ ጀነራል ወዱ ብዝተሓበረን ውልቀ ሰባት ፈተነ ቅትለት ከም ዝተገበረሉ ተሓቢሩሎም እዚ ከም በዓል ስታሊን ዝበሉ ጋዜጠኛ ዘቃልሕዎ ዜና ድማ ኣብ ልዕሊ አክቲቪስት ፈተነ ቅትለት ዝገበረ ወዲ ጀነራል ይኽብሉ ሊጾምዮም زيترخبو كلهم حبريتات نابت ود جنرال استبهاله والكسب زوسد مخان دما ستالين بعلو قال يسلام يخون بر حقنه الزحبريتان بزحات كطراطر جميرو لهم مغنياتو دما جنرال زاكل اب تግራይ ود سديدون حدا اكتيفيست نموتال دليتن ميلان كتقم اي خيلن زل موغس زلو خوينم اتقندغن اتسترخب مرداتا كقرب زي مخالو سيبيوم حزب تግራይ لومي كامنغاغا صلاتي اب زي تلاقتلو اب زي حج ساعات بحال مرداتا كيترخبه بحساب نزتفليكا جنرال المتقع استخيد رحقات يندابلو دما يخصولهم تلومي متقعت خمس فصم زنغرل زلو ود جنرال دمام بحد حلافነት زي سموعم سبات جنرال ود انطرو يندابلو كصلمو جميرو مالهم جنرال ود انطرو كم كالوتا امرار حتي ديف نعادو استغادله مرحن تغرلاين كوينو خلهم حسابو سلازي تمچونا تبهايلون سزل اخو ودون دغاف حوحت زخونه اكتيفيست برهانه فتنه قتلت غيرو لزب زينا مقل حسيبو نبزحات تغارو احزينيوم ፖሊስ ከተማ መቀለ በወገኑ እትዝ ተገበረ ፈተነ ቅትለል በትክክልን ገለልተኛ ኮይኑን አጻሪ ሓበሬታ ብእዋኑን ኣብ ህዝቢ ከቃልሕን ኣብ ልዕልት ዘይስሩ ሓበሬታ ዘቃልሑ ዘለው ስጉም ትወሰደን ጻውዒት ቀሪብሎም ነዚ ጉዳይ ከየረጋገጽዮም ሓበሬታ አቃልሕም ዝበሃሉ ከም በዓል ስታሊን ዝበሉ ጋዜጠኛ ድማ ትሕዝቶም ከስተኻኸሉ ጻውዒት ቀሪብሎም ኣሎም ዝሓዝዎ ዜና ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ጥራሕ ዘይኮነስ ኣብ ልዕሊ ጀነራል ዝተገበረ መጸለምታ ገበን ኮይኑ ከስሮም ይኽእል እዩ ባል ብዙሓት ምሁራት ሕግ ይገልጾም እንተኾነ ግን ለሙን አባላት ጸጥታ ትግራይ እቲ ኣብ ዝሓለፉ መዓልታት ተፈጸመ ፈተነ ቅትለት ኣብ ልዕሊ ብርሃነ አጻሪውም ናብ ህዝቢ ከቃልዕን ሓድነት ትግራይን ሰራዊትን ሽርሽር ጀነራል ፈጺምዎ ዝብል ተራ ጸለመ ደው ከብልን ጻውዒት ቀሪቡሎም كابز تفلالي كفالات إثيوبيا بحايل زحفة زل منسي سراويت تهاجرنا عفارن كالوت مواسني تيرترا دحر موسادم كابز تمدو بوتا ملي قومي طفو مهلاهم تحابيرهم
ከባቢ 120 ሚሊዮን ህዝቢ ወናኒ ዝኾነ ኢትዮጵያ ዝመርሕ ዘሎ አብይ አሕመድ ህዝቢ እታ ሃገር ጎቲቱ ናብ ካሊእ ዙር ኩናት ሒዙ ወይኣቱ ከም ዘሎ እንዳተሓበረ ይርከብ። በዚ መሰረት ድማ ብበዝሒ ህዝቢ እምበር ብወታደራዊ ጥበብ ዘየኣምን አብይ መንእሰይ እታ ሃገር ብምግፋፍ ናብ ኩናት ከእትዎም እንቅስቃስ ጀሚሩሎም። መቐፀልታ ናይዚ ድማ ካብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ኢትዮጵያ ዝተኣከቡ መናእሰይ ናብ ክልል ዓፋርን ትግራይን ተወሲዶም ሓፂር ስልጠና ክወስዱ ይግበሩሎም። بمسار زي ما أبي أتهاجر كابز نبارة بزح سراويت كاب 1 مليون سراويت بموساخ نابير ترى خمسة وافر يجلس علم ኢትዮጵያ ባህር ንሙናን ዘኸላ ፕሮጀክት ቀሪጻ ምንቅስቃስ ከም ጀመረት ክግለጽ ጸንሐ ኮይኑም ሎሚ ግን ኣብ ጫፍ ትወፍር በፂሓላም ከም ዝፍለጥ ኢትዮጵያ ኣብ ታሪኻ ሪኣቶ ዘይትፈልጥ በዝሒ ቁፅሪ ወታደራት ሎሚ ተሃንጽ ምህላዋ ክቃላሕ ጸኒሕዮም እዚ ፍሉይ ዝኾነ ምህናጽ መከላኸሊ ሰራዊት ኢትዮጵያ ድማ ንብርክት ዝበለ ዕላማ ንምፍጻም ተሓሲቡ ምዃኑ እንዳተሓበረ ይርከብ። ካብዚኣቶም ሓደ ድማ ንጉስ ናይ ምዃን ሕልሚ ሒዙ ዝንቀሳቐስ ዘሎ አብይ አሕመድ ሕልሙ ተግባራዊ ንምግባር ዝዓለመ ምዃኑ ዝተሓበረ ኮይኑም በዚ መሰረት እውን ኣብቲ ሃገር ዝፍጸም ዝኾነ ይኹን ኣንጻር አብይ ዝኾነ ምንቅስቓስ ብሓይሊ መከላኸሊ ሰራዊት እንዳመኸነ ስልጣኑ ንምንዋሕ ዝዓለመ እዩ። እቲ ዋና ዓላማ ድማ አብይ አሕመድ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ንጉስን ተፈራሕን ንምዃኑ ዝኸደ ዘሎ ምንቅስቓስ ዓሊሞም ልዕሊ 1 ሚልዮን ተወሳኺ ሰራዊት ንምህናጽ ይጓየ ምህላውን ቀፂሉ ድማ በዓል ወደብን ተፈራሒትን ሃገር ሙናን زعلميهم أزناي نقصنا حساب نخصاق عن بملا إثيوبيا تأمل مرح نخون إنما إثيوبيا أفدق بحر زوننا تحيا الهجر مقبار بروجكت حانسين كساس مهلا وتحبيرهم بسرتون أبي أحمد حويسول على وسامر راح بالسجنان وتهدر أزستن إتهاجرن أزتقبر أخ قبر وزخل من قد زبل وزجمر خيرهم بمسرت زيد ما كرم حجين أثناء نيرم زبل ومدبات يرترا بحيلنا بإثيوبيا خصنبرو من كساس مجمرهم تحبير لهم زدماني إساياس يخون إيرتراين دقاس لسان زينا خوينو أنصار أبي زبل وخل سقمتي موسى ركبهم بوغن إثيوبيا دما بآش حز قصور مناسي إتهاجرنا بتقراين عفارن توسيدو كداغونن نخوينات كدالون هي قبرو اللوم بفلاي كاب استفرالي خابطات دو إثيوبيا أوروميا خلال ريداوان هارر نستوصاص وزوم مناسي نابتا أبيز دقا سلام كوينات بحايل تقفيفهم توسيدهم مهلاوهم من جتاتنا يقلصهم يقولن بار أبز حالف خوينات تقراي انتاينت وقز تعزون بفرح دقا سانو مناسي حادث وقمتين جميرو مالهم تسقمت دمانة عفارن تزلوا وخابن بخبار جنزب مللاي منت كارد بمجزا كاب كامبوم كبتاتون مجميرو معلوم من جتات كم زحبر وخاب سمران بورين بركز ولا عبالات مكة هالسراويت إثيوبيا كأول الدم جنزب علي وخب نايت خاب تاسيرا أسريحهم سبيل مسيلة ميتقفوا مهلاون دما تحابير لهم وانا نايزمت في أم مغنيات دما عبكينات بجغنتهم زفلت حالتات مكلخال تقراين كام ونا إرترا سراويتن أنصار بالسجنا حابيرون تسليفهم زبل زينا من نفاس وسعيبهم كلتيوم سراويت تراخيبهم أب حدا خمزة لون زبنا أصوار عاتقهم أنصار مكلخال خواقو مدلاو من محبار وسعيب دمام عبالات مكلخال سراويت إثيوبيا هيوتهم كدحونو يبتانو لهم زوار دما عمل لايت هاجر تصفح فيه كاكو سروسا زخونا مبتان سراويت بالسجنا آقاتيمو لهم كم تحابريتانا بالسجنا سبات دما مبزحت يغفال سراويت تقراين شعبيان جنبار فتيرو زبل زينا استسامع خوينهم دما نتمكلخل سراويت التهاجر دقاس كليولم ولا كوا برهان جلاز مرحو كوميتي كان مسرع زوج أنا بارخون حدش أول سراويت كسام مرشنت زب ساعات كتجبرون تجمرهم نمزحتي غفال سراويت إثيوبيا كان مبتانجن كدحناي كعلن نسعبون كالي حدش فتنا أبي كم زخنا نازن مفتاح جم بجمرو منه تحابير لهم زي خبركم تخاتلتنا نزي ساعات زبلنا يوم حابريتاتات نزي يوم يمسلو نيروم نمكتتالكم كابل بنا مسكن